عاوتاني تلبس داك الشرويطه، داك التريكو راه غير لوحو، راه ما يصلحش حتى شيفون. الحوايج عندنا حنا راه ما كيموتوش، هاد التريكو راه عنده تاريخ بحال اي تريكو عند اي واحد. قالت لك غير لوحو، هاد التريكو راه شريتو شحال هادي، هي ما فراسهاش بلي دوزت بيه العجب قبل ما نعرفها. كنت عزري النهار الاول كنشريو البياسه على قبل شي مناسبة، عيد، عرس، مسافر، باغي تصور، كتخدم به وكتحيدو وكتبقى تلبسو من المناسبة للمناسبة. من بعد كيطيح لل deuxième division، كيولي متعدد الاستعمالات، تخرج به للقهوة، تمشي به للسوق، دير به ال sport. ملي كيبدا يقدم شوية كيطيح لل troisième division عادي، كتولي تنعس به، كتفيق به، هانيه الا لبستيه قدام المقربين. ومن بعد مسكين كتلا به الايام، كيطيح القسم الهوات، وهنا كتبدا مرحلة التكرفيس نيت. الا كاين شي bricolage في الدار، شي صباغه، شي هزان البوطه، اي حاجة فيها تماره، كيقول لك انا معاك. وقالت لك اللوحو راه ما بقاش يصلح حتى شيفون. شفتي هاد التريكو نكون لابسو ونتلاقى هالاند يقول لي نتبادلوا التونيات، نقول ليه لا، هذاك انت عندك منه بزاف، انا عندي غير واحد. قول يا مدام، هاد الكبوط اللي معمر لينا هنايا الماريو كنتي جبتيه من داركم، قلتي لي ملي كنتي صغيرة كنتي كتلبسيه، علاش ما تلوحيش؟ ما يمكنش نلوحو، عندي معاه بزاف ديال الذكريات. هذاك عندك فيه ذكريات وهذا فيه الزهايمر. اسمعيني لالا، تلوحي هذاك اللوح هذا، مالو هذاك عنده ماضي وهذا ما عندوش ماضي. نصلي يستر من ضمنهم بجوج. اجي بيناتنا، كتبوا لي في commentaire، قولوا لي واش عندكم شي تريكو ما بغيتش تفرطوا فيه.